رفيسه هاد النهار والله لا تكرفيسه، عمرني ما في حياتي عقلت عليها بحال هادي. هادشي كنعقل منكر هذا بالله، والله العظيم بالله، والله لا دوارنا مازال في الدار بالله ما كملناها، خصنا شوية كعمرنا باش نكملوا الاخر. les toilettes حاجاك les toilettes، عرفتي الدراري الصغار الوالدين بغاو يدخلوا les toilettes باش يتوضاو، واحد الحالة زعما ما شاء الله وصافي. المشهد هو كيعبر على راسو وكيهضر على راسو، لان كيف ما كتشوفوا الناس باش يضربوا واحد 13 كيلومتر باش يجيو لهاد العين هادي يعمروا الماء، واللي هي عين خارج مدينة فاس، احياء التابعة للنرجس، واللي كيتعتبر هو اكبر حي في مدينة فاس، اللي في يوم عيد الاضحى منذ الفترة الصباحية والماء مقطوع حتى الفترة المسائيه ومازال الماء مقطوع. راه هذه السنة الثالثة ولا الثانية اللي نفس المشكل كيوقع في عيد الاضحى. ما لقيناش حتى باش نتوضاو وما نشربوا. عباد الله، اللهم ان هذا منكر. هاد الناس هادو راه تعداو علينا هاد النهار ديال العيد، عطشونا وخلاونا الوسخ ديال الصبيان في الديور، خنزوا لنا الديور والمزبله ديال العيد وكل شيء، تعداو علينا وما علموناش. خصهم يعلمونا بين بغا يقطعوا الماء وعطشونا وخلاونا الوسخ ديال الصبيان في الديور، خنزوا لنا الديور والمزبله ديال العيد وكل شيء، تعداو علينا وما علموناش.